عرفنا بالاسم ديالك. محمد عمراني، مدينة سلا. تكلم لينا على الزاوية ديال البوتشيشية. لماذا؟ الزاوية حنا دخلنا في السبعينات، أيامات الحاج عباس، سيدي حمزة، والحمد لله على الطريقة هذه عطينا الورد، وتبارك الله كيجيو من جميع المدن، جميع العالم، الحمد لله على الطريقة نعمة، والله يكرمنا بهاد الله وفهاد الذكرى ديال المولد إن شاء الله هادي، الله ينصر الملك ديالنا وينصر الوطن ديالنا، والله يرحم خوتنا اللي ماتوا في هاد الفيضان وهاد الشيء، جميع من المغرب حتى لطنجة حتى للكويرة، والله ينصر كل شيء، والله يداوم علينا نعمة، الله يثبتنا مع الله، آمين. هذا هو، كاملين جميع الفقراء وكاملين اللي جايين مساكن، الله يجيبهم على خير. وكاينه المحبة راه ضروري، كل شيء كيجيبو الله، كنت بغيت تجمعهم كاع ما يتجمعوا، ولكن الحكمة ربانية، وكل ما عارفين هاد الحكمة راه كاع ما يجي. الحمد لله، الحمد لله على هاد النعمة. من بلاصة جيتي؟ نسلا، وكل شيء كيقول لا اله الا الله، الحمد لله. كيقولوا لنا قولوا لا اله الا الله، حنا كنقولوها، وكيجيب الله فيها التيسير. هذا الله كيقول لك بحال عطيناك واحد 100,000 فرانك، واش زاد الربح ولا ما تزادش، عجبك الحال، بغيتي تجلس جلس، بغيتي تمشي تمشي. والحمد لله دابا فرحنا بعدا على هذا الاسلام اللي جاو هاد الاجانب، والحمد لله ولاو يقولوا لا اله الا الله، والحمد لله على سيدنا رسول الله من جابوا لنا هاد النعمة هادي، الحمد لله، الحمد لله. وحنا في مدينة الحرشه في بركان، الحمد لله على هاد النعمة، على هاد النعمة. والزاويه ديالنا البوتشيشيه الحمد لله، وكنجيبوا لهم هاد السلعة هادي التسبحات، كاين من وزان، كاين من جميع الانواع، كاين تركيا، كاين بزاف، ولكن كيتوجدوا على حسب الطريقة، كلشي الانواع كاين الحمد لله. كيفاش كيتوجدوا؟ كيفاش؟ كيجيو من كاين الانواع بحال وزان، كاين مراكش، كاين الهند، كله السلعة من كيجي الحمد لله. وكاين بزاف ديال الانواع هادي اللي كيبغي كل حاجة وكيبغي. كاينين هادو ديال الفقراء د مالي، هادو ديال مالي فيهم انواع، ايوا كاين عود صليب الحمد لله. كيف جاك التنظيم؟ أوه، هادشي عظمه بزاف باش تنظم، راه كاين الوفات، راه كاينه فوق شي 600 كار تبارك الله عاد تجي تبارك الله. ايوا هذا راه نعمه، وعاد الناس اللي كتجي تبارك الله من جميع المدن، جميع هادي الحمد لله، كلشي كيجي الحمد لله. ونطلبوا حنا كلشي يقول لا اله الا الله في هاد البلاد، كلشي طلبوا صغير كبير ان شاء الله، نساء ورجال الحمد لله. اخر كلمة. الحمد لله. وندعيو بالرحمة، ندعيو بالرحمة لجميع المسلمين، الله يجيب لهم في هذه الرحمة، كل واحد الله يجيب ليه الرحمة في هذه الأيام، والله يثبتنا هذا اللقاء والله ان شاء الله. شكرا. الله يثبتنا ان شاء الله، ان شاء الله. كيتي شحال من عام انت كتعيش مع الطريق هنا؟ الحمد لله حنا راه عايشين من بكري، من السبعينات، والطريقة الصوفية راه من بدات من مولاي عبد القادر الجيلاني، مولاي عبد السلام بن مشيش، و ماشي راه هذه تبع السنة، وهي مثل الحاج عباس ديما مزيان، ولكن الناس خصهم يدخلوا لهذه الطريقة، والله يعفو على الشباب ديالنا يجيو يذكروا لا اله الا الله. وحنا الحمد لله راه كنا محترفين وهادي، والحمد لله من لقينا هاد وليداتنا تما دخلوا في هاد الطريق، والله يجيب الناس اللي يطلبوا هاد، وهادو كيقول لك قول لا اله الا الله، ما كيقول لك، واللي بغى يجرب يجي ماشي مشكل، يجي يجرب ويشوف. بحال واحد السيد كيمشي للدار البيضاء وما عارفهاش ويعاود عليها حاجة خايبة، لا، خصو يجي يجرب هنا. الحمد لله حنا كنفرحوا بكل شيء، كيفرحوا هما بكل شيء، كيما كان يجي، حنا بغينا كل شيء كيما كان، غير يجي، غير يجي، هما تكلفوا يقول لا اله الا الله، هذا هو المشكل. على السنة والكتاب. هذه الطريقة راه معروفة بالسنة والكتاب، ايوا والحمد لله. واش ما كاينش اللي ما كيعطيوك تذكر لا اله الا الله، هذه راه واحد المعجزة ديال مولاي، شكون اللي يعطيها لك؟ ولكن فيها الاذن، واخا تمشي عند واحد اخر وهذاك الشيء ما كاينش عندك، واخا يعطيوك شي حاجة هذه كاين. والشيخ ديالها حي، سيدي جمال الدين شحال سيدي جمال، عشنا معاه وعشنا معاه وعشنا مع باه هادي، والحمد لله، الحمد لله. وهاد النعمة هي كلشي تبارك الله، ومعنا الحمد لله اللي هادي راه واحد النعمة كبيرة عند الله. هو. كنطلب الشباب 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 ديالنا، الله يرضي عليكم، الله يرضي، بعدوا من البليات وبعدوا من هذاك الشيء، راه كاع دوزناه والحمد لله. خصكم ترجعوا لهاد الطريق ديال الله، راه ما يدوم حال، راه ما يدوم حال. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. اللي فيه شي بليه ولا فيه شي حاجه، الله يعفو عليكم، الله يجعل ربي ويعفو عليكم، الله يجعل ربي ويعفو عليكم، يا رب يعفو عليكم، يا ربي ماشي، يا ربي تعفو عليكم. كنشوفكم كركر وكنبقى، يا ربي، يا ربي اجيو لهاد الطريق، الحمد لله غادي تبعدوا من كل شيء، الحمد لله. يا ربي الا ما جيبوا من عندنا، يا ربي الا ما جيو، لا كبار ولا صغار ولا بنات ولا كل شيء، الحمد لله يجيو يذكروا لا اله الا الله، الحمد لله. غير اجيو، غير اجيو، الحمد لله. وتشوفوا هاد النعمة هادي كثيرة كثيرة عند مولانا. هو حنا دابا كيجيونا وحدين من فرنسا، من هولندا، من بلجيكا، وعلاش اللي ما تجيوش نتوما اللي قراب؟ حنا غير قراب وما كنجيوش، الحمد لله. اجيو، الحمد لله، غير اجيو بلادكم، الحمد لله، هادي بلادكم، الحمد لله. الحمد لله على الراية الحمراء، الحمد لله على الراية الحمراء، فين ما كانت خصنا نمشيو لعندهم، الحمد لله. ايوا كنشكروا الملك ديالنا ووليدو كلهم، الحمد لله، والله يرحم هاد النعمه، والناس اللي مكلفين والناس اللي مدايرين، الله يقوي. المهم الحمد لله كنطلبوكم، الله يجازيكم بخير. اللي بغى يجي يذكر لا اله الا الله مرحبا بكم، واجيو تشوفوا باش ما تقولوش هاد الناس كيكذبوا ولا هاد الناس ولا حنا كنعاودوا على داكشي اللي فينا، ماشي كنقولوا راه جابونا ولا عطاونا شي حاجة د الفلوس ولا هذيك. الحمد لله لا فلوس ولا والو، كنجيو لعند مولانا، ما كنطالبين حتى حاجه، كنجيو عند مولانا. النعم رزقنا راه عايشين به، اللي مكتبوا لنا الله راه كنعيشوا به والحمد لله. ما حنا ما باغيين لا فلوس لا بغينا لا كرسي ولا بغينا غير مولانا، حنا بغينا لا اله الا الله، ولا كل شيء غيبقى هنا. شكرا. يجازيكم بخير، راه ما يدوم حال. ليلة الميلود دوز على جميع المسلمين، وهاد الذكرى الميلود ديال سيدنا رسول الله، الله يجعلها تدوز بالفرحة وبالنعمة وكل شيء ينشط فيها إن شاء الله. الله يجعلنا نكون مع الله، الله يجعلها تدوز بخير وعلى خير، الحمد لله على نعمة، الحمد لله على نعمة، الحمد لله على نعمة. اللهم لك الحمد على هاد النعمة، وهاد الناس الصحابة اللي جاوا، وهادو اللي كيشجعونا، وهادو الحمد لله والحمد لله، وهاد الناس الموالي الكرام اللي جاوا، الحمد لله. اللي هادي الله يجعل النعمة ديالنا، والله يحفظنا من الفيضانات، الله يحفظنا من الزنازين، الله يحفظنا، الله يجعل، الله ينصر الاسلام ديالنا، الله ينصر الدولة ديالنا، والله يحفظ. والحمد لله على هاد النعمة ديالنا، على هاد البلاد، جميع الخيرات كاينين، جميع الخيرات، ولكن نقصوا لنا شوية من الغلا، نقصوا لنا شوية من الغلا باش نشطوا معاكم، نقصوا لنا شوية من الضوء والماء، وهاد النعمة وهاد النشاط يدوز بخير. والحمد لله على المغرب ديالنا، ملي كنشوفوا الشمس راه وحدين اخرين كاع ما كيشوفوا الشمس، والحمد لله على بلادنا، الحمد لله على بلادنا، اللهم لك الحمد. النعمه، الخبز موجود، كل شيء موجود، هذه هي الخير. كنخرجوا بلا سناح بلا هادي، كنخرجوا طوال، الحمد لله، ما عاس علينا حد، ما عاسين على حد، الحمد لله. اللهم لك الحمد على هذه البلاد، راه كنشكروها بزاف على هذه البلاد، على ديالنا وعلى الحوت ديالنا وعلى كل شيء، الحمد لله على هذه النعمة. خاصك دير هذاك، ماشي دوز القراية ما كدوزها، ها؟